هلو، شلونكم؟ وصفة تبسي الدجاج اللي ما أغيرها، كلش طيبة، سهلة وسريعة ويا تمن أحمر والدجاج ذايب والطعم رهيب. ضروري تجربوها وتعتمدوها. تعالوا نسويها سوية. أول شي الدجاجة غسلتها ونقعتها بمي وملح وخل أبيض، قطعت وياها مجموعة خضار وأسوي التتبيلة: 3 ملاعق أكل لبن، ملعقتين معجون، شوية صويا صوص، باربيكيو صوص، وزيت زيتون، وشوية دبس رمان، قشر ليمونة وعصير ليمونة كاملة، ومجموعة بهارات راح أكتبها لكم أسفل الفيديو، نص كوب مي ونخلط. أدير كل التتبيلة على الدجاجة والخضار، أغلفها بورق زبدة مبلل وورق سليفون وأدخلها بالفرن من الأعلى والأسفل على حرارة 220 ساعة ونص. وهسه نحضر التمن، وأكيد تمن أمباير الصحي ال organic بدون سكريات وبدون كوليسترول. أغسله وأنقعه ربع ساعة، وبجدر أخلي زيت وبصل، بعد ما يذبل أخلي شعرية، بعد ما تحمس أضيف طماطة وفلفل أخضر ومعجون طماطة، بعدين أضيف التمن ويا مكعب ماجي أو كيس ماجي وشوية ملح، وأخلي مي وأتركه. بعد ما ينشف المي مالته أنصيه على نار هادئة وأتركه يهدر، ويطلع عندنا بهذا الشكل، وما شاء الله الريحة والطعم تخبل. وآخر شي نحمر وجه الدجاجة، وبهيجي أقولكم سهمكم العافية.